السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، تحياتي لكم لزابوني، يعطيكم الصحة عليكم تشجعوا فيا ومرحبا بكم جدد. ما تنساوش دقوا الجرس وابوني وبارتاجوها مع الحباب يا الحباب. صباح الورد والياسمين لأحلى المشتركين. برنامج الرحلات لشهر جوان وجويليا. كشفت المؤسسة الوطنية للنقل البحري للمسافرين الجيريفيري عن برنامج الرحلات البحرية لشهر جوان وجويليا، وتوفر شركة النقل البحري الجيريفيري للمسافرين 10 رحلات بين مرسيليا والجزائر العاصمة لشهر جوان و 12 رحلة على نفس الخط لشهر جويليا. برنامج الرحلات لشهر جوان وجويليا على خط مرسيليا الجزائر العاصمة يتم توفيره التناوب بواسطة باخرة باجي مختار 3، كما سيتم توفير التناوب في 24 و 25 جويليا من قبل طارق بن زياد. وسيتبع تعزيز برنامج الجزائر قرار مماثل لشركة الفرنسية كورسيكا لينيا التي تبحر على نفس الطريق البحري بموجب مبدأ المعاملة بالمثل. كما سيتم تعزيز التناوب بين وهران وأليكانتي ووهران لنفس الفترة، وستستفيد شركة الإسبانية لنقل البحر باليريا من برنامج خدمة إضافية على طريق فالنسيا مستغانم فالنسيا. وفيما يلي البرنامج الكامل لنقل البحري خلال شهر جوان وجويليا. المصدر جريدة الجالية ديزاد في اتجاه مرسيليا الجزائر العاصمة. الأربعاء 1 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس 2 جوان الساعة 11 صباحا. السبت 4 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة في الساعة 4 مساء، الوصول الأحد 5 جوان الساعة 11 صباحا. الأربعاء 8 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة في الساعة 4 مساء، والوصول الخميس على الساعة 9 صباحا. السبت 11 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 مساء، الوصول الأحد 12 جوان الساعة 11 صباحا. الأربعاء 15 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس 16 جوان الساعة 11 صباحا. السبت 18 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الأحد 19 جوان الساعة 11 صباحا. الأربعاء 22 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس 23 جوان الساعة 11 صباحا. السبت 25 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 مساء، الوصول الأحد 26 جوان الساعة 11 صباحا. الاثنين 27 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الثلاثاء 28 جوان الساعة 11 صباحا. الأربعاء 29 جوان مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس 30 جوان الساعة 11 صباحا. في اتجاه الجزائر العاصمة مرسيليا الخميس 2 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة 3 جوان الساعة 11 صباحا. الأحد 5 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الاثنين 6 جوان الساعة 11 صباحا. الخميس 9 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة 10 جوان الساعة 11 صباحا. الاثنين 13 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الثلاثاء 14 جوان الساعة 11 صباحا. الخميس 16 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا،
الوصول الجمعة 17 جوان الساعة 11 صباحا. الأحد 19 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا والوصول 22 جوان الساعة 11 صباحا. الخميس 23 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا والوصول الجمعة 24 جوان الساعة 11 صباحا. الأحد 26 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا والوصول 27 جوان الساعة 11 صباحا. الثلاثاء 28 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا والوصول الأربعاء 29 جوان الساعة 11 صباحا. الخميس 30 جوان الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة 1 جوان الساعة 11 صباحا. أما بالنسبة لبرنامج جويليا 2022 في اتجاه مرسيليا الجزائر العاصمة، السبت يوم 2 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الأحد يوم 3 الساعة 11 صباحا. الاثنين 4 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الثلاثاء يوم 5 جويليا الساعة 11 صباحا. الأربعاء يوم 6 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس يوم 7 جويليا الساعة 11 صباحا. الأربعاء يوم 13 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس يوم 14 جويليا الساعة 11 صباحا. السبت 16 يوليو مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 مساء، الوصول الأحد يوم 17 جويليا الساعة 11 صباحا. الاثنين يوم 18 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الثلاثاء يوم 19 جويليا الساعة 11 صباحا. الأربعاء 20 يوليو جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 مساء، الوصول الخميس يوم 21 جويليا الساعة 11 صباحا. السبت يوم 23 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الأحد يوم 24 جويليا الساعة 11 صباحا. الأحد 24 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة مع طارق، المغادرة الساعة 12 ظهرا، الوصول الاثنين يوم 25 جويليا الساعة 8 صباحا. الاثنين 25 يوليو مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الثلاثاء يوم 26 جويليا الساعة 11 صباحا. الأربعاء يوم 27 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الخميس يوم 28 جويليا الساعة 11 صباحا. السبت 30 جويليا مرسيليا الجزائر العاصمة، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الأحد يوم 31 جويليا الساعة 11 صباحا. في اتجاه الجزائر العاصمة مرسيليا، الأحد يوم 3 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الاثنين يوم 4 جويليا الساعة 11 صباحا. الثلاثاء 5 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، والوصول يوم الأربعاء 6 جويليا الساعة 11 صباحا. الثلاثاء يوم 12 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، والوصول الأربعاء يوم 13 جويليا الساعة 11 صباحا. الخميس يوم 14 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة يوم 15 جويليا الساعة 11 صباحا. الأحد يوم 17 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الاثنين يوم 18 جويليا الساعة 11 صباحا. الثلاثاء يوم 19 جويليا الجزائر العاصمة مرسيليا،
المغادرة الساعة 4 عصرا، والوصول اليوم الأربعاء 20 جويلية الساعة 11 صباحا. الخميس يوم 21 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة يوم 22 جويلية الساعة 11 صباحا. الأحد 24 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الاثنين يوم 28 جويلية الساعة 11 صباحا. الاثنين يوم 25 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا مع طارق، المغادرة الساعة 12 ظهرا، والوصول الثلاثاء يوم 26 جويلية الساعة 8 صباحا. الثلاثاء يوم 26 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، والوصول الأربعاء يوم 27 جويلية الساعة 11 صباحا. الخميس يوم 28 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، الوصول الجمعة 29 جويلية الساعة 11 صباحا. الأحد 31 جويلية الجزائر العاصمة مرسيليا، المغادرة الساعة 4 عصرا، والوصول الاثنين يوم 1 أوت الساعة 11 صباحا. شكرا لكم على المتابعة، وإن شاء الله في أخبار أخرى جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.